الله مرحبا عليان ونعم من السقيفه والملك لا يزيد لبني واس ونعم بعض في ظرف في ظروف كل قبيلتنا في كشف ونعم من كان الواجد تستاهل ومن كان قليل فاسمحوا له ولكن نبغى نشارككم وندعي للمتزوج والله يجعلنا وياكم يبرك حزن امين. هذا ما عندنا وفاء. يا محمد نعم انت غالي وولدك غالي ونعم فيكم صدقنا انصاب الغاليين كلهم سمون الحاضر والغايب مرحبا ما نعظ في اجابه دعوتك اهلا وسهلا ونسال الله ان يوفقك المتزوج امين. ومثل ما قالوا عندنا شيخنا الكبير ابو منصور لكن كل قبيله سوت مجهود يخصها قبائل السقيفه 26,000 في بيان مستقل. ونعم ونعم ونعم. صلى الله على نبينا محمد. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. واحد بيشتري لك وواحد بيشتري للشيخ ونعم نطلبوا في السماح وخير ويبارك. اكيد دقيقه بس دقيقه انت تتكلم على كل الوالد الشيخ عبد الرحمن بن الله الناسي يعتذر لحضور الظروف الصحيه. نعم. فيعتذر لكم الوالد غير صلاه عليه. كفو الشيخ عبد الله الغازي. صلوا على النبي. مرحبا ملايك. اسال الله سبحانه وتعالى ان يوفق عريس هذا الليل. امين يا رب. نقول بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهم بخير. امين. الحقيقه لا نبغى نستاثر بالحديث ما قال الشيخ حنش واخواننا المشايخ يسد ولكن ما دام وصلني الميكروفون اقول اسال الله سبحانه وتعالى ان يجعل حياكم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نسأل الله جل في علاه أن يديم علينا وعليكم الأمن والأمان. امين امين. أن يحفظ هذه البلاد. امين. وينصر أخواننا المستضعفين في كل مكان. امين. حقيقة جاتنا دعوتك المباركة يا شيخ سالم. امين. قبلك العم محمد شيخ من مشايخ قبائل عليان. نعم. نحترمه ونجله ونقدره وأنت في مكانه لك الاحترام والتقدير. ومشايخ عليان الحاضرين وأنا أصغرهم ما جو إلا تقديرا واحتراما لما بيننا وبينكم. نحن قبيلة واحدة وأهل واحدين. مرحبا. نسأل الله الجل في علاه في هذه الليلة المباركة أن يبارك للعريسين وأن يجمع بينهم في خير وأن يجعل أيامهم سعادة. جينا القبائل كلهم مشاركين ومباركين ومهنيين ونسأل الله أن يتم فرحنا بخير صلى الله وسلم على نبينا محمد. باقي في كلام؟ تفضل. أرد وألقى القصيدة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بقبائل عليان الحجاز مشايخ وأعيان وعراف. مرحبا بكم كافة فرد فرد تاج راس رفاقتنا وربعنا وتاج رؤوسنا ومحزننا المليان. مرحبا بكم عند ابن البنت شر قاعدة عليان. مرحبا مليون في مليون في مليون. اهلا وسهلا. والدي الشيخ محمد بن علي بن ضيف الله هنا يرحب بكم وانا نائبه وهذا ابن المنشب الخلفي. اخدمهم مرحبا بكم. عطاءكم كبير وانتم كبار وانتم عظام وانتم تاج راس. اهلا وسهلا وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. يا مرحبا. ارجعوا شوي يا اخوان.